هاي، ويلكم باك تو ماي channel احمد is alive. النهارده رجعت لكم فيديو جديد، رد فعلي على فيديوهات قديمه ليها اكتر من 8 سنين. حاجات طبعا غريبه ومريعه هنتفرج عليها في الفيديو النهارده. حبيت النهارده يكون فيديو عفوي ويكون ازاي بحاول في حلمي بقالي كتير. متنسوش تعملوا لايك شير سبسكرايب وتنضموا لاصدقاء احمد علشان نكبر الحلم ده ونكبر اكتر. وطبعا دلوقتي معانا ايباد هنشوف عليه بقى كل الفيديوهات وكل الفضائح والكوارث. طبعا دي اول قناة. طبعا انا بعمل سكرين ريكورد هنا فهتشوفوا كل حاجة. طبعا زي ما انتم شايفين هنا الفيديوهات باقي لهم 8 سنين او 7 سنين. فحاجة غريبة قوي انك ترجع تشوف نفسك كده، لان انا شكلي اتغير جدا، صوتي اسلوبي كل حاجه. فهنبدا نشوف. طبعا هو في قنوات تانية لو انتوا اصلا ملاحظين، في قنوات تانية معموله كتير وبسنين مختلفه هنشوفها برضه. طبعا دلوقتي هنبدا باول فيديو. بصراحه هنبدا باول فيديو. طبعا احنا مش هنشوف الفيديوهات كله، هنطول كده بس مقتطفات كده نعمل عليها رياكت. الفيديو بدا اهو. صوتي متغير جدا طبعا، اكيد مركز. ثانيه اسمعوا. متغير جدا. حملة يعني كمان كنت عامل حملة. اوه البداية دي يا جماعة حرفيا كانت عند اي قنوات قديمة بشوفها. طبعا ده انا كنت فاكر ساعتها ان انا كده ليفل عالي جدا من الاديت، محترف. طبعا ده اول فيديو في قناتي وانا حبيت طبعا ان احنا دخلنا فيه. واو، اول فيديو في القناة نصايح عن الامتحانات. ان انا مجتهد ولا لا؟ بس انا بجد ازاي يعني، ازاي ده يعني مثلا انا ده اول ازاي حبيت اول فيديو الاسبوع الجاي اهو فظيع. 5 6 نصايح. يعني انا مش عارف هما 5 ولا 6 بس هما نصايح وخلاص. الفيديو مصر حكاية تانية بجد. انا بعمل الحركة دي بجد يعني. ممنوع النوم؟ امال هيعملوا ايه يعني؟ هنصحى زي الزومبي؟ ممكن يعني. انا هطلع من الفيديو ده علشان مش مستحمل. هو يعني بصراحة بعيد عن كل ده هو كيوت جدا. انتوا شايفينه ده دلوقتي كان حلم ليا من زمان وما زال ان هو يتحقق. فبصراحة يعني لما بشوف الحاجات دي بحس ان انا ايموشنال، بس يعني احنا هنا عشان نضحك. يعني ده حلم صادق ليا جدا وبحاول فيه لانه هي رغبة جوايا من وانا صغير، فده بجد حلمي. فان شاء الله خير وان شاء الله بربنا سبحانه وتعالى ثم بيكم هنحقق. طبعا هنا هنشوف بقى فيديوهات تانية من الفيديوهات دي. انا عايز ابدا بلو خيروك علشان حرفيا دي فيه فضايح وكوارث. فلو متحمسين دوسوا لايك وسووا اشتراك. طبعا انا فاكر دلوقتي بدماغي كل حاجه بس اتمنى انكم تكونوا بخير قبل ما نبدا الفيديو على طول. يعني عامل زي اللي هو بيقولوا ايه يعني بسرعه. تعملوا لايك وشير وسبسكرايب وتضغطوا على السبسكرايب. اسمعوا كلامه هنا بقى. يا جماعه شكلي صغير، يعني شكلي صغير قوي. والنهارده هنلعب تحدي لو خيروك. واو عجبني الساوند افكت والده. هو يوتيوبر صغير. كل واحد كتب لي لو خيروك في الورقه. طبعا انا معرفش اقول الحاجات دي في الفيديو ولا لا، بس هو محدش كان كاتب لي كل حاجه. يعني محدش كان كاتب لي حاجه ومحدش كان عامل لي حاجه. انا بقى راح يعني كلهم عملوا كده. يعني كل اليوتيوب حرام كلهم عملوا كده. انا ما كنتش بكتب عشان محدش يقول لي انت كذاب. انا ما كنتش بكتب. محدش يقول لي انت كذاب. انا ما كنتش بكتب. بس هو بصراحة محدش كان كاتب، انا كنت كاتب لنفسي. فبس كنت اشوفهم كده كنتش بكدب. ما كنتش بكدب. بس خلينا نكمل الفيديو مع الكدبات اللي كنت عاملها. لسه في كدبة تانية هتشوفوها، مش عارفة تلاحظوها ولا لأ، بس هقولكوا عليها. وبعد كده ما طبيعي انت هتقولها وتنفذها. امال مين اللي هيقولها ومين اللي هينفذها؟ لو خيروا
اسرع الفيديو علشان نفهم، وفي لسه في فيديوهات تانية والريكورد هنا 8 دقايق وحاجة، فعشان الفيديو ما يطولش. لو هيقول لك تاكل ليمونة حامضة جدا، يعني لازم حساسة. اسناني حساسة وكده بفكر. صعب يعني ما ليمونة. انا بقى اليوتيوبر الفيديو السؤال العالمي. يا جماعة انا ليه بشوف ان انا ما بقتش مشهور؟ بس عادي، دي بداية. أو اختار. طبعا أنا الموقف دلوقتي حاضر في دماغي. بصوا اسمعوا، دي بقى عايزة كده قعدة حلوة ونعمل. هنا ما كانش فيه ليمون، فانا ما كنتش كنت بصور فيديو، ما كنتش عامل حسابي ان هو كده، فنسيت ان هو ما فيش ليمون. فانا طبعا قلت لا، انا هوسعها واعمل اول سؤال من تاني واعيد وكده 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 كده. فعملت، فنسيت اقص ان هو كده، انا قلت ان هو اقصه بس يعني. طب لما هو ما فيش ليمون بتعمل ليمون ليه؟ مش انت راح حاطط اسئله يا كداب؟ واو ولا ليمون يعني الاثنين ليمون هو مفيش ليمون، فانا بدأت اتنطط عشان في طماط. وانا بعمل شفت رياكشن وشي؟ ريحتها مقززة. لغة عربية تحفة. طبعا سيبنا من التشنجات دي. اللي انا بعمله لا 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 لا، احنا نعمل سكيب. انا بقول لكم اقول خيروك. جوايا احساس دلوقتي مختلف، عايز اضحك على الشخص ده. ثانيا ان انا وحشني جدا لان انا بحبه قوي والله. يا جماعه لا، صعب. انا مش عارف ازاي هي سخنه وازاي حاره. انا حد كان يشيل من الموبايل ساعتها. بس اللي كنت مستني عنه الفيديو جام. طبعا دي مش شطه، دي قهوه انا كنت جايبها، كنت عاملها ان هي شطه. هي طبعا ادهى وقمر، بس نعمل ايه بقى؟ يعني عارف انا ازاي كنت صادق، بس يا جماعه معرفش. انا كداب قوي. لا خلاص، لا كداب، خلاص كداب. بس بقى احنا نعمل سكيب. اصحابي اتمنى لكم تكونوا بخير. احلى حاجه ان انت تبقى لاصحابي. انا اصلا ما عنديش اصحاب يعني. لو عايزين تعرفوا قصة حياتي في المدرسة وازاي مريت، اكتبوا لي تحت في الكومنتات وأقول لكم. عارفين يا جماعة كانت قصة حياتي صعبة، يعني والله صعبة. يعني واي، حرفيا واي. جديدة، والنهارده هيكون عقاب لو خير. طبعا زي ما قلت لكم أول حاجة أخد معلقة سكر. خلينا نروح نجيب معلقة. طبعا دي برضو كانت ولا اول. دينا جبنا معلقة سكر. حط كتير كده. بس معرفش دي كانت شطة قوي ولا يعني، بصراحة مش فاكر. لا وايموجي بقى حركات. كتير. لا سألت غنيت. لا ويت ثانية. طب ما هو كده انت اصلا في الحالتين صوتك وحش، كده او كده صوتك وحش. ستوب يعني ستوب. انا تقريبا كنت سحلاية على صغير كده، بعمل تشنجات يعني. طفل جميل يا احمد، عسل وسكر. بس يعني اسكت، كله لو خيروك كل السيستم نفس السيستم بس. أول حاجة أنا عايش في مصر. هتقولي مصر فين؟ في القاهرة. تاني واو حاجة أنا اسمي أحمد. واو. تالت حاجة هي المنتخب دي مش عارف. أحمد والأزرق والأسود. كل ده حبيت الاسود وبحب الازرق، فمعرفش يمكن هو لسه في تخاطر بين احنا الاتنين. رابع حاجة بحب النظام. خامس حاجة ما زلت والله. أكتر حاجة بكرهها في نفسي التعصب. ما بقتش عصبي الصراحة، بقيت هادي جدا. معلومة عني، فعلا ما بحبش اللعب في الشارع، مع اني كنت بلعب في الشارع بس ما بعملش كده. ان هو كانوا محسسين في البيت ان انا هادي، بس
كنت بلعب مع ولاد خالتي بس، يعني ما بحبش العب في الشارع كتير بصراحه يعني. بس هو مش في الشارع قوي يعني، كنا في بيتنا كده، بس نفس السيستم بتاع زمان ده كده، حاجات غريبه. كانت حاجه اكتر شيء بحبه جدا، بحب اغير يعني من اكتر الحاجات اللي انا بحب اغير. دلوقتي هنكتشف كدب احنا الاتنين. انا بحب التغيير، بس انا ما كنتش بغير كل سنه حاجه والله يعني، ما حصلش كده. طبعا في فضايح ادب وعمر، لو عايزينها قولوا لي واعمل لكم فيديو فيه كل التفاصيل اكتر من كده. احنا خلصنا من القناه دي، في قناه تانية يعني. عارفين يا جماعه انا عندي يجي بتاع 1,000,000 قناه على يوتيوب، والله من كتر ما انا كنت كده يعني عندي رغبه وهذا، بس ان شاء الله هوصل له على انا متفائل خير. طبعا فتحنا القناه دي طبعا برضو اول فيديو، يعني انا ليا على اليوتيوب بتاع 1,000,000 فيديو، اول فيديو في قناتي ولا فيديو نجح. طبعا المشاهدات دي انا ما اعرفش بكشف لكم الاسرار اللي بتاعتي، بس اخر سر بتاعي اكشن، كنت بقعد ادوس فيديو ادخل فيديو ادخل فيديو ادخل فيديو يكتب وبيعمل مشاهدات زياده عشان ابين بقى ان هو كده. طبعا في سر خطير لو عايزين اقوله هقوله لكم في الفيديو الجاي، لو عايزين نقوله، بس لو لقيت تفاعل لان ده بصراحه خطير، لو قلت هقوله. عايز افتح الفيديو ده، احنا نفتح الفيديو الجاي بتاع نور ستارز بتكون اختنا. طبعا انا كنت اوبسيست بنور ستارز، عائلة بيوتي وعائلة نور ستارز برضه. حلوة المقدمة، حلو عشان الطفل الداخلي بيقول كده. ده كان صوتي، كنت حاطط ساوند افكت. كان في شغل عالي والله، مش عارف ليه ما اتشهرتش يعني بصراحة، مش عارف. طبعا مش محتاجين نقول ان ما كانش في اسئله وما كانش في حد سألني، بس انا كنت بكذب. ها اعملوا سبسكرايب بس هنا، عارفين. طبعا ده كان سؤال لو ما تفتحش القناه، طبعا ما كانش في حد جاي لي سؤال، بس كنت باخد الاسئله من فيديوهات اسئله لناس مشهوره، فمش عارف. وكان في حد برضو قبلها سألني لو حياتك كتاب، وكنت بقول الحزن والفرح، ده كنت واخدها من نور ستارز. فانا دلوقتي عرفت ما نجحش لما كانش ليا شخصيتي، حزن وفرح. كان ساعتها عمري 12 سنة اعتقد، ما يعني كنت شفت ولا حزن ولا فرح لسه. انا كنت بحب نفسي جدا لدرجة ان انا بكتب ان انا بحبكم يعني، ما كانش في دعم. والله ما كان عندي ولا صديق، والله ما كان عندي صديق في المدرسة، مش عارف انا بقلب على نفس المواجع لحد دلوقتي، يعني انا لحد دلوقتي ما عنديش. شو أكتر شيء بتكرهه بالإنسان أو شخصية الإنسان اللي قدامك؟ أكتر شيء بكرهه يعني ليش بتتغروا؟ يعني ليش يعني؟ مش عارف كنت انا من اليوتيوبرز من انهي يوتيوبر بصراحة، بس مش اجابتي الحقيقية، لا. هو انا بصراحة بكره الغرور، بس مش دي اجابتي. أكتر صفة بتحبها بالإنسان شو؟ سألت سؤال من مريم. هموت واعرف كنت بجيب الاسماء دي منين، لان ما كانش فيه اصلا اسماء اشخاص بصراحة، وبقول لكم انا اللي كنت كاتبها. او انا مش عارفه الفيديو ده فضايح عن نفسي ولا رياكت عن نفسي ولا، بس حصل خير، احنا اصحاب. فأكتر صفة بحبها ليه الرياكشنات الغريبه دي نزلت فيا؟ حنون، بحب الإنسان الحنون والإنسان اللي على العقل. واو جايز. ليش انت بتكبر هيك؟ خلي بالك يعني التكبر مش صفة حلوة. انت شفتيني ولا ايه؟ ها؟ يعني انا كاتب لنفسي انت متكبر؟ لا وكمان بجاوب وبكمل شفتيني. لا يعني انا تقريبا كنت واصل لمرحله من الهبل والعبط فظيعه. كنت هنا بقول انت حد شافني في الصف الخامس قال لي انت طيب ومش عارف، بعد كده قال لي انت متكبر، بعد كده قال لي انت طيب. المهم يعني انا الفت قصه، المعنى الحرفي لجمله انا الفت قصه. ما حصلش والله، ما حصلش. بس انا فعلا في الحقيقه بصراحه كانت الناس بتقول لي انت متكبر، بس بعد كده كان يجي يتعرف عليا بيقول لي انت اهبل عشان ما بقاش كداب. يمكن اغفر ذنوب الماضي اللي بتعاقب عليها دلوقتي. وانا والله بتمنى. واو انا بعمل دعم النور ستارز، متخيلين؟ طبعا انا كان لساني بصراحه يعني نص ساعه بس ويتكلم سوري، بسبب ان انا كنت حرفيا ادمان.
انا بحب السوريين طبعا وبحب لهجتكم جدا، باخد منها في الكلام العادي بصراحه. بحبكم وبحب كل دول الوطن العربي. طبعا خلصنا ان القناه دي مش هنفضل فيها مليون سنه، عندي مليونات ولسه كمان بدور عليهم، ولو عايزين جزء تاني هعمل لكم، ده في فضايح. لها كراتين وهنا ده الشيخ، اسمها فلة جميلة ورائعة وراقية زيادة، بس أنا عارف إن هي زيادة. هو أنا تقريبا كنت هموت يعني، مشهور، اتفشوني هنا في أي حتة مشهور. بعيدا عن كل ده والله يعني نفسي يوما ما حلمي ده يتحقق. لقيتها يا جماعة، لقيتها. بقيت يوتيوبرز كده، بقيت يوتيوبر كده عالي، وعرفت بقى الكيوردز بتتعمل ازاي وبعمل سسبنس وكده، مع اني يعني بصراحه انا شفت الفيديو ما ادخلهوش. هاي نجومي، كيف حالك؟ شو اخباركم؟ ها؟ مين؟ تحديات المشاهير بتاع 5 دقايق، واعمل بكوعك واعمل بصباعك واعمل مناخيرك. خلاص انا بقرا لكم الاختيارات هيك يعني فاوريك. ما كانش فيه مساحة ان انا انزل البرنامج اللي بيعمل سكرين ريكورد، معرفش ما كانش راضي يشتغل، بس انا يعني ما اظنش بصراحة بقى عندي تراست ايشوز من الكائن ده. عيد الاضحى هو يوم الافطار، يوم النحر، يوم عرفه، يوم التراويح. كنت ماسكه كده بالخمسة، كان عليا ملاحظة. بس ان شاء الله. هو انا ما جاوبتش. معروف يوم النحر. هو انت ذاك باللغه الانجليزيه يعني ايه؟ اكيد يعني دور. واو مختم اللغة الانجليزية، مختمها. انا سوري ليكم ان انتوا بتتفرجوا على حاجة زي كده بصراحة يعني. كويس. او ماي جاد. ايه دي؟ سورة قرآنية سميت باسم يوم من أيام الأسبوع، فما هو؟ الجمعة. ياي! انا اسف. عندي بقى من سنتين كنت بحاول قلت لكم يا جماعه انا رحلتي طويله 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 وان شاء الله هتقتصر على دي النجاح الكلي بقى. نزل شورت بقى وكده، كنت بحاول ان انا اكسب الدنيا، بس الحمد لله فشل سريع. انا مش سامع يا جماعه، اوريدي انا مش موطي الصوت، انا مش سامع ولا صوت راكب مع صوره ولا صوره راكبه مع صوت، وبصراحه انا مش سامع. وانا بصراحه يعني عرفت اللي برضه سبب من الاسباب ان انا متشرش. اكيد يعني مش هيدخل، مش هيبقى حابب يعني عشان السماعه بايظه، فالفيديوهات الجايه لا عجباني. الناس اللي هتكتب في الكومنتات، الناس اللي هتكتب في الكومنتات مين اصلا دول يعني؟ محدش بيكتب لي كومنتات، محدش بيكتب لي يا جماعه، اكتبوا لي. أول حاجة معاك ساوند افكت تحفه، مش تحفه بس انا يعني بتريق يعني بصراحه. بصوا يا جماعه، اي حاجه هنا كنتش بعملها غير في شويه كده يعني، لو قلت رسم او قلت كده بعمله، او نوم او قاعده على الموبايل استحمل يعني اسمعه على طول يعني. بودكاست البودكاست كنت بعمله مش كده. تعملوا الحاجه اللي بتحبوها والحاجه اللي بتحاول انكم تطلعوا بعد كده الناس بجد عايزين تشوفوا فيها. لا بصراحه الاجازه دي كنت بحاول اغير من نفسي جدا، ويعني وكان كذلك بصراحه، وشخصيتي اتغيرت يعني 180 درجه. بس يعني بعديها حصل شويه دروبات كتير يعني، كان السبب في الموضوع اكيد يعني اللي شاف فيديو التاجيل عارف شويه عنها. بس لو عايزيني احكي لكم عن قصه الخذلان اللي حصلت في حياتي من حد قريب جدا ليا، قولوا لي. هي قصه صعبه بس هتتعلموا منها كتير، في فضايح فيها حاجات يعني كده، في حاجات مستفزه ممكن يعني تمسكوني تموتوني فيها لو عرفتوها، وما بقولش كده عشان تقولوا لي اعملوا كده او لا، والله يعني لو عرفتوا حقيقي هي قصه متعبه جدا، انا ما بحبش احكيها، وما اعتقدش ان انا هقدر بصراحه غير لو شفت دعم كتير قوي. لان بصراحه مستاهله. خلاص نرجع اللي مش عايزين اللي بعده. ده يعني ما كانش فيه كتير، بس ده بقى بعد ما غبت مليون سنه جيت بقول لهم ايه الجديد، ما عملتش حاجه منه يعني، اختفيت دلوقتي. بقول لكم يا جماعه انا كان نفسي في حاجه معينه بس ما كنتش بحاول. المره دي ان شاء الله هستمر، وان شاء الله نحاول مع بعض ونوصل باذن الله. واو كتابه بقى وساوند افكت. اتخضيت والله. عارفين، روحوا تابعوني انا على الانستجرام، وروحوا اعملوا لي سبسكرايب هنا ولايك. انت اصلا افكار ايه اللي عملتها عشان ما يبقاش عندك افكار؟ ده بصراحه يا جماعه مش مديلها اهميه، لانه يعني ما فيهوش حاجات كده مريعه زي اللي فات. يعني اللي فات كان اعوذ بالله. معرفش في قنوات تانية ولا لا يعني، نشوف لو في طبعا يعني احب ان احنا نعمل دي يا جماعه. انا برضو كنت عاملها ليا، دي حرفيا كانت هتموتكوا ضحك. ودي برضو يعني بقول لكم يا جماعه انا عندي بتاع مليون فيديو والله. مين يا جماعه فاكر قناه كدوشه؟ كنتوا بتسمعوها؟
كنت بحبها قوي، بالذات فيديوهاتها عن رمضان. وكده ما لقيتش بقى اي فيديوهات تانية. اتمنى ان انتوا تكونوا استمتعتوا وضحكتكم شويه. ودي اول مره اعمل النوع ده من الفيديوهات، بس كده حبينا نكون قريبين اكتر من بعض. وعلى فكره أنا شخصيتي يعني مرحه. اي دعم على الفيديو ده بتمنى بصراحه، يعني يديني طاقه ان انا اكمل اكتر كنا في كل مكان، ونحقق الحلم بتاع احمد الصغير اللي كنا بنشوفه ده. انا بحبه جدا وممتن لكل حاجه. هو مضحك وما ننساش يعني ان هو كان كداب شويه. حبيتوني وحبيت شخصيتي وحبيت القناه. لو في اي حاجه عايزين تغيروها، اي حاجه مش عاجباكم في القناه، في المحتوى، في التصوير، في كل حاجه، صوت، وعارفين يمكن اكتر مني كمان. بحبكم جدا. وبس كده بنكون وصلنا لنهايه الفيديو. ما تنسوش تعملوا لايك، شير، سبسكرايب، وتتابعوني على الانستجرام. وبس بحبكم. نلقاكم في الفيديو الجاي، ومع السلامه. باي.